الإخوان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الدرس الثالث من الفورمز HTML. اليوم سنشرح أنواع الإنبوتس الجديدة التي جاءت بها لغة HTML5 في الإصدار الأخير. طبعا في السابق قبل أن تأتي ال HTML5 الجميع كان يستخدم الانبوت من التايب تكست لكتابة كل شيء. مثلا قد يستخدمها لكتابة الإيميل، لنقول مثلا لو كتبنا إيميل هنا أو مثلا أي إيميل، مهم شكل من أشكال الإيميل، يضطر لاستخدام لغة الجافا سكريبت بعد ذلك للتأكد بأن المكتوب هنا هو إيميل فعلا وليس شيء آخر. وإذا كتب اليوزر شيء آخر غير إيميل يظهر له خطأ مفاده يعني يرجى كتابة إيميل. كل شيء كان يكتب هنا في التايب تكست، إيميل، URL، أي شيء. لغة ال HTML5 جاءت بأنواع جديدة. تايب إيميل مثلا نكتب هنا في النيم إيميل، نكرره ونكتب هنا التايب URL. إذن هذا الانبوت الأول هو من التايب إيميل. لو كتبت شيء آخر غير الإيميل هنا لن يقبل. لو كتبت أي شيء هنا غير URL الانبوت الثاني لن يقبل. عندما أضغط هنا بمجرد أن تركت هذا الانبوت الأول كتبت هنا تكست عادي جدا وليس إيميل، بمجرد أن أتركه يظهر لي هذا الخطأ. سأكتب تكست آخر هنا في التايب URL وأضغط على envoyer، سترى يقول لي لابد هنا من كتابة بريد إلكتروني حقيقي. سأكتب بريد إلكتروني مثلا هذا البريد، مهم شكل بريد فيه ثم نقطة شكله كبريد إلكتروني، ثم أكتب هنا أي تكست وأضغط على envoyer. يقول لي هنا يجب عليك أن تكتب URL حقيقي. سأكتب URL يبدأ بال HTTP أو ال HTTPS ثم // فايسبوك مثلا .com، ثم أضغط على envoyer. الآن فقط سمح بإرسال البيانات، غير ذلك لا يشتغل submit، لا أستطيع إرسال البيانات. إذن هذا الانبوت يقوم بعمل validation بالجافا سكريبت. طبعا المتصفح يقوم بعمل validation بأنه يتحقق من المكتوب هنا هل هو إيميل أم لا. نفس الشيء بالنسبة للURL. ننسخ هذا الانبوت ونضعه هنا لنتعرف على نوع آخر. أيضا هناك ما يسمى بالتايب color، أيضا جديد. Ctrl S refresh. عفوا سأحدد الصفحة. إذن هذا هو
تايب كالر، ومدعوم من جوجل كروم ومن الفايرفوكس من كل متصفحات المحدثة طبعا القديمة لا تدعمه. بالضغط هنا أستطيع اختيار اللون الذي أريد ثم أضغط على أوكي. هناك أيضا ما يسمى بالتايب ديت، هذا هو التايب ديت. أضغط عليه هنا وأختار الشهر من هنا واليوم من هنا ويعطيني التاريخ. هذا أيضا مدعوم من المتصفحات الجديدة المحدثة فايرفوكس. كل متصفحات المحدثة القديمة طبعا غير محدثة لا تدعم هذه الانبوتس التي أذكرها الآن. هناك أيضا تايم غير النيم هنا. بالنسبة للتايم يظهر بهذا الشكل. هنا يمكنك كتابة الوقت، نكتب مثلا 12 الساعة 12. وهناك أيضا ما يسمى بالتايب نمبر. هذا المسمى بالتايب نمبر بالضغط عليه يزيد، وبالضغط في الأسفل هنا ينقص. يمكن أن نضع له attributes المينيموم والماكسيموم والستيب. سنرى ذلك في حينه. الآن فقط سنتعرف على الأنواع. إذا النمبر والتايم. هناك أيضا ما يسمى بالرينج، تايب رينج. هذا هو الرينج. أيضا يمكن التحكم فيه عن طريق وضع مينيموم وماكسيموم وستيب. سنرى ذلك لاحقا في حينه. هناك أيضا تايب سيرش، هو عبارة عن حقل تكست عادي كهذا يستخدم للسيرش. إذن هذه هي أهم الانبوت التي جاءت بها ال HTML5. وهناك أيضا ما يسمى بالداتا ليست. الداتا ليست تستخدم مع options. أولا ينبغي وضع ID للداتا ليست. في ال ID نكتب مثلا براوزرز، يمكن كتابة أي اسم. وفي الأوبشن نضع value. الفاليو مثلا فايرفوكس. نكرر هذه الأوبشن عدة مرات.
فايرفوكس هنا إلى كروم، ونغير هنا إلى أوبرا، وهنا نغير إلى مثلا فايرفوكس كروم أوبرا انترنت اكسبلورر. إذن هذه هي الداتا ليست. هل ستشتغل الداتا ليست بهذا الشكل؟ طبعا لا، لابد من وضع قبل ذلك input هذه المرة لن يكون لها type، ستكون عبارة عن list، والlist سيكون نفس الايدي الذي وضعناه للداتا ليست. كنترول سي، كنترول في، كنترول اس. إذن هذا هو الكود، هكذا تشتغل داتا ليست. نضع input list بنفس الايدي الموجود لدى الداتا ليست، ولدى الداتا ليست هناك options ستظهر بالشكل الذي ستراه. دعنا نمسح كل هذا الكود. كنترول اس. سنرى كيف ستظهر الداتا ليست بهذا الشكل. بمجرد أن أضغط الاحتمالات موجودة هنا، عندما أضغط أعمل فوكس على هذا الانبوت تظهر هذه الاختيارات التي كتبتها في الفاليو. لو كتبت سي ستبقى الكروم فقط، لو كتبت اي ستظهر فقط الانترنت اكسبلورر. لو كتبت أكثر من براوزر يبدأ بحرف الاي ستظهر فقط هنا التي تبدأ بحرف الاي. هذه الداتا ليست جميلة جدا ويمكن استخدامها في مشاريعنا. هناك أيضا ما يسمى بالكيجين، ما يسمى بالكيجين. يظهر بهذا الشكل. هناك أيضا ما يسمى بالأوتبوت. الأوتبوت هو طبعا لا يظهر شيء ولا يظهر. هذا الأوتبوت يستخدم بطريقة جميلة جدا. يعني لو وضعنا مثلا input type number مثلا هنا، وكررناه مرتين يظهر بهذا الشكل. input type number هنا مثلا لو أردت أن تقوم بعملية تظهر آنيا في نفس الوقت عملية الضرب مثلا بين عددين أو عملية الجمع بين عددين. مثلا تستطيع أن أكتب هنا ما أريد 600 مثلا، وتستطيع أن أكتب هنا رقم آخر، وهنا في نفس الآن دون أن أضغط على السبميت أو أي شيء الأوتبوت يظهر النتيجة مثلا الضرب بين هذا العدد والعدد الآخر. طبعا
باستعمال الجافا سكريبت. باستخدام كود جافا سكريبت أستطيع أن أقول لهذا الأوتبوت أظهر لي ناتج معين يحصل عليه من هذين الحقلين. إذن هذا كل شيء بالنسبة لهذا الدرس. نواصل في الدروس القادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.